السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبيبنا المشاهد، ما تنساش الإعجاب بالفيديو من فضلك عشان تشجعنا وتساعد في نشر الفيديو وتدعمنا. وصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بسم الله، يلا نشوف الفيديو وقول لنا رأيك في التعليقات. أعزكم الله وخليك كريم وحط اللايك السليم. Also ich wusste, dass es ein schwieriges Spiel wird und das hat sich bestätigt. Wir haben erste Halbzeit uns ja, schwer getan. Wir konnten uns nicht durchsetzen. Wir haben zu gemächlich gespielt. Und ich habe das in der Pause angesprochen und dann war zweite Halbzeit war besser provoziert, war besser umgesetzt auch und klar, am Schluss ist dann hektisch geworden wieder, weil wir einfach auch noch zu wenig Ruhe in uns haben, zu sagen, okay, wir lassen den Ball laufen. Jedes Mal, wenn du den Ball verlierst, hat der Gegner natürlich wieder die Möglichkeit, einen Angriff zu betätigen und ja, das ist das, was wir besser machen müssen und noch besprechen müssen. الماتش ما كانش سهل، وانا توقعت كده من قبل الماتش، قبل المباراه، ان المباراه مش هتكون سهله، وده اتاكد في سير المباراه. الشوط الاولاني برضو كان عندنا صعوبات في الشوط الاولاني، احنا صعدنا الجيم على نفسنا، كنا بنلعب بتراخي شويه، مش قادرين نخترق، ما بنتحركش كتير. الشوط الاولاني عدى بدون ما ان احنا نعمل كل اللي احنا عايزينها والتراخي اللي انا بتكلم عنه. فبين الشوطين اتكلمت مع اللعيبه ازاي ان احنا نغير ده. نزلوا الشوط الثاني كانوا احسن شويه، كان حاول ان هو يكون في ازعاج اكتر للمنافس، في حركه اكتر، في محاولات اكتر واختراق اكتر. جبنا جون. بعد كده بعد في اخر المباراه اصابتنا حاله بتيجي كل فتره كده من التسرع في وقت المفروض ان انت تبقى هادي اكتر. التسرع ده بيتسبب ان انت تفقد الكره كتير، فبيبدا المنافس ياخد الكره، يبدا يخلق عليك محاولات او يحاول يروح، فده بيخليك تخسر جهد. في حين ان انت وانت هادي بتبقى محتفظ بالكوره، المفروض بتنقل الكوره، تكون هادي بالكوره. ده احنا افتقدناه في اخر المباراه، وده هنتكلم فيه لان ده لازم نتحسن فيه في الفتره الجايه احسن من كده. Gratuliere dann für den Sieg heute. Man hat gesehen dann, dass das Mittelfeld dann wegen das Fehlen von Hamdi gelitten hat. Hamdi hat eine ganz große Rolle mit ihnen gespielt, offensiv und defensiv. Haben die Ersatzspieler von Hamdi auch die gleiche Leistung gezeigt? Wie zufrieden sind Sie mit der Leistung der Ersatzspieler? Hamdi ist jetzt weg und hat das offiziell angekündigt, dass er dann gewechselt hat. Und werden Sie neue Spieler verpflichten in diese Position, die Ihnen helfen können? Ja, Hamdi war natürlich ein wichtiger Spieler in dieser Saison. Er ist jetzt aber nicht mehr da und andere Spieler, die spielen anders als er. Und ich möchte jetzt nicht irgendwie da Urteil abgeben oder vergleichen, der mit dem. Jeder Spieler ist individuell. Und wir müssen schauen, oder der Spieler selber muss schauen, dass er die beste Leistung bringen kann. Und ich als Trainer muss schauen, dass ich das Beste zusammenfüge oder versuche, das Beste zusammenzufügen, damit wir erfolgreich sind. Und das hat dann nicht jetzt speziell mit dem einen oder mit dem anderen Spieler zu tun. حمدي طبعا بالتاكيد كان لاعب مهم جدا معانا، وكان ليه دور كبير معانا الموسم ده في كل الادوار اللي كان بيعملها. لكن كل لعيب حاله مستقله، انا ما احبش ان انا اقارن لعيبه ببعض. اللعيبه اللي موجوده بتأدي، وانا بحاول كمدرب ان انا اطلع من كل لعيب احسن ما عنده، وان المجموعه كلها تبقى متسقه مع بعضها. لكن كل لاعب ليه مميزاته، وكل لاعب ليه سماته الخاصه، كل لاعب حاله فرديه لوحده. فانا ما بقارنش عمري لعيبه ببعضها او اقارن حد بحد. كل واحد ليه ادوار، وانا بشوف الادوار ومميزات كل لاعب وابدا ان انا اوظفها في مصلحه الفرقه. لكن انا مش في مجال ان انا اقارن حد بحد، واحنا قادرين ان شاء الله ان احنا نلعب ماتشات كويسه في كل. Und wir müssen uns verstärken, wir müssen neue Spieler holen, suchen, aber da ist jetzt aktuell noch nicht so weit, dass wir da schon Verpflichtungen bekannt geben können.
احنا فرقه كبيره، واي فرق كبير لازم بيعمل تدعيمات عشان يقوي نفسه، محتاجين ان احنا نقوي نفسنا دايما طول الوقت، وده سمات كل الفرق الكبيره. لكن احنا ما قررناش اي صفقات او ان احنا ما خلصناش مع اي لاعب عشان اتكلم في النقطه دي. Gratuliere dann für den Sieg, dann ein ganz wichtige 3 Punkte. Sind, die haben ja jetzt auch 10 Monate oder fast alle 10 Monate mit uns mittrainiert. Also das ist das Gleiche. Wir versuchen allen das Gleiche zu vermitteln. Okay, und mit dieser Rotation ist es natürlich so, dass wir das gleiche System spielen, dass der Spieler weiß, okay, wir attackieren oder wir ziehen uns zurück oder wir wollen lange Bälle oder wir wollen kurze Bälle. Und das ist gut, wenn das natürlich alle mitbekommen. ايوه طبعا مهم جدا التدوير، انا بشوفه من اساسيات الكوره بالذات مع فرقه بتلعب ماتشات كتير جدا زينا وعندها بطولات كتير بتشارك فيها في وقت واحد، فلازم يبقى كل الفرقه جاهزه. ما اقدرش ان انا اعتمد على عدد معين بس من اللعيبه، والا هيجي في لحظه من اللحظات هيبقى اللعيبه دي هتنهار بدنيا وذهنيا ونفسيا. فلازم ان انا دايما ببقى بغير فيهم طول الوقت، وان انا اخليهم كلهم على مستوى متقارب عشان اقدر ان انا اقدر اعدي بيهم كل المراحل دي او البطولات دي كلها. احنا شايفين بعد دوري الابطال مثلا بطوله دوري الابطال اثرت بعد الفوز بالبطوله، اثر ذهنيا على لعيبه كتير، ان بدات الدوافع تقل شويه، بدا يحصل استرخاء شويه. فبتبقى محتاج تدوس على نفسك كمدرب او كمان كلعيب ان انت تطلع من الحته دي، وان انت تجيب مستواك وتجيب دوافعك عشان تقدر تجيب احسن ما عندك. وده اللي بيساعدنا فيه دايما برضو التدوير، ان الدوافع بتتغير، اللعيبه بتشارك. عشان كده كمان مهم ان انا طول الوقت اللعيبه دي معايا بقى لها 10 شهور، كلهم بيتمرنوا معايا نفس التدريبات كل يوم، مهتم بكل اللعيبه زي بعض بالظبط، بحيث ان انا اي لعيب بيتحط مكان لعيب تبقى المنظومه شغاله. اللعيب بينزل اللي نازل عارف امتى بنضغط، امتى بنرجع، امتى بنلعب طويله، امتى بنلعب القصيره. كل ده خلاص اللعيب حافظ المنظومه بتاعتي لانه معايا 10 شهور، مهتم بيهم كلهم زي بعض، كله بيشارك، بحيث ان احنا طول الوقت نقدر يبقى عندنا فرقه كامله جاهزه طول الوقت، ما يبقاش في تاثير مع غياب اي حد. Habe ich auch so lange gesprochen? Das ist noch nicht, ich habe zusammengefasst. Gratuliere dann für den Sieg, ein ganz wichtiger Sieg. Chance verwertet. Und الفرق ده طبعا بيضيع جهد، لكن مفيش فرقه في العالم بتجيب كل الفرص اللي بتجيلها. Und wir schießen viele Tore, wir sind auf dem ersten Tabellenplatz und wir haben trotzdem noch viele Torchancen. Und da müssen wir halt einfach auch konzentrierter sein, bewusster sein, noch aggressiver. Und das ist, natürlich kann man das auch im Training dann schulen, aber wir haben alle 3 Tage, alle 4 Tage ein Spiel. Also es ist schwierig, regelmäßig zu trainieren, und das kann man eigentlich im Training, muss man das immer wieder verlangen. Und das ist die Schwierigkeit, weil man eben nicht mit allen immer regelmäßig trainieren kann. طبعا ده بيحتاج عشان خاطر ان احنا نجيب جوان اكتر. احنا لغايه دلوقتي طبعا الحمد لله احنا في المركز الاول في الدوري، يعني متصدرين الدوري، اقوى هجوم، اكتر ناس بتخلق فرص، لكن بنضيع جوان كتير. ده بيحتاج جزء منه تركيز، شراسه، هدوء امام المرمى، وجزء منه بيبقى تدريب كمان، ان الواحد يدرب اللعيبه اكتر على ده. لكن لما بيبقى كل 48 ساعه بتلعب ماتش، يعني ماتش وبعدين يومين وبعدين ماتش، بيبقى وقت التدريب بيقل كده كده، فبيبقى الفرصه ان انت تحسن اللعيبه في الامور دي بتقل شويه. لكن احنا بنحاول قدر الامكان نشتغل معاهم في الوقت القصير ده ان احنا نحسن الحاجات دي، وان احنا نكون اكتر هدوءا، اكتر شراسه وتركيز قدام الجول. Ich bin aber auch froh, dass wir uns viele Möglichkeiten herausspielen, weil das heißt auch, dass wir uns Torchancen herausspielen. Aber klar, als Trainer auch oder die Spieler auch wären sicher auch selber froh, wenn wir noch mehr Tore schießen würden. Ne? Und das ist halt auch Arbeit, das ist Konzentration, und da können wir weiter dran arbeiten. لكن انا اكيد كمدرب برضه من الناحيه الثانيه سعيد جدا بكم الفرص اللي بنخلقها، لان ده بيبين برضه الشغل اللي احنا بنعمله ان هو بيخلينا نوصل لجون كتير. لكن واكيد ده برضه اللعيبه حاسه بيه، اكيد هيسعدني اكتر ان الفرص دي تبقى اكتر منها اهداف. ونفس الشيء بالنسبه للعيبه، زي ما قلت لحضرتك محتاجين تركيز اكتر امام المرمى وشراسه اكتر، هنقدر نجيب اجوان اكتر من كده. طبعا تصريحات متوازنة من كولر، وعارف نقط القوة والضعف اللي موجود عنده في الفريق، وعارف انه محتاج مهاجمين اعلى من الموجودين حاليا، لان برضو كهربا مش مهاجم صريح،
في نفس الوقت شريف بيضيع فرص كتير، ومحتاجين مهاجم يخلص، مهاجم هجام قدام المرمى. الأهلي محتاج مهاجم قوي، محتاج لعيب بديل لعلي معلول يكون بنفس الكفاءة أو أقل حاجة بسيطة عشان يغطي الجزئية دي. في نفس الوقت مش محتاجين من الدفاع تركيز أعلى، مبقاش فيه استهتار زي النهاردة خصوصا من محمد عبد المنعم. المفروض ما يتغرش، المفروض ياخد باله من نفسه ومن الفرق، ما تفكرش إن هو بقى أعلى من الفريق أو أعلى من الفرق اللي بتقابله. لازم يكون قد المسؤولية.